اهلا وسهلا صحاباتي وخواتاتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. مبروك عليكم عيد الاضحى، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر وباش ما كتمناو ان شاء الله. البنات الا عقلتوا على هاد الجلابه اللي كنت شاركت معكم الطريقة ديال كيفاش كنبداو الطوق بالرنده وما يجيناش فيه اختلاف ولا شي مشكل ولا شي حاجة بالطريقة الصحيحة. المهم اليوم الجلابه راه تسالات، كنقول لحبيبتي ليلى مولاتها بالصحة والراحة ديالها، وشكرا للبنت اللي خدمتها ليا. تبارك الله تبارك الله تبارك الله، ما شاء الله الخدمة ديالها كاملة متقونه كاملة زوينة، بصحة مولاتها وراحتها. وندوز نوريكم حتى هاد الجلابه هادي اللي خدمتها هاد البنت اللي خدمت ليا الجلابه، خدمت وحده ليها وحده لبنتها حتى هي بصحتها وراحتها. ومن بعد البنات اللي كيطلبوا مني دائما كيفاش كنتعامل مع الخدمة والدار، واش كنخرج واش ما كنخرج، واش يعني ما نفرحوش وليداتنا نخرجوا شوية، واش المهم في كل شيء كيكون ما كنخليو حتى شي حاجة، ما كنساو حتى شي حاجة. البنات لهذا النهار هذا نضت في الصباح ووجدت هاد الدجاجة هذه اللي كتبان لكم هنايا راه طابت، شرملتها بالليل وقاديتها وداكشي، هنايا راه طابت صافي، ما بقى ليا غير نهزها ونحمرها. هنايا البنات كما كتشوفوا هذه الدغميره ديالها اللي كنت هي في الاخر غادي نشوفوها عملتها في الطاسه ديالها او الصوبيره، كل واحد وكيفاش كيسميها. هانتوما كتشوفوا الدجاجة من بعد ما حمرتها كيفاش طلعت، تبارك الله طلعت زوينة ما شهيتكم فيها. وهذه الدغميره، وما نسيتش وجدت حتى واحد الكيكه حيت مشاو معايا واحد نسا اخرين حتى هما وجدوا اللي قسم الله. هنايا وصلنا للغابه البنات ووجدنا الغدا ديالنا، يعني راه ماشي شي حاجة، ولكن غير وريتكم كيفاش راه ضروري ما يمكنش نبقى غير في الدار والخدام وصافي، ضروري كنفرح راسي نفرح بنياتي نخرجوا نتجمعوا مع بعضياتنا. هنايا واحد الطابله ديال اللوح اللي لقينا شي وحدين، اش غنقول لكم، شادين جوج ديال الطوابل. مع مشينا يوم الاحد كانت الدنيا عامرة بزاف، هانتوما كتشوفوا شوفوا شحال ديال البشر تبارك الله. واحد الغابة اللي زوينة البنات اللي في طنجه اللي كيعرفوا غابه ميريكان. الوليدات هنايا فرحانين كما قلت لكم، ما كنخليوهمش بلا فرحان، بقانا مقابله غير الخدمة صافي. ضروري شوية العطال كيجيو خاصنا نفرحوا فيهم وليداتنا. خاصنا هنايا طيبنا اتاي تما في الغابة، هو غنوريه لكم. طيبت اتاي كما كتشوفوا، دينا معنا الفاخر او الفحم، وطيبنا القهوة كحلة اللي كتجي زوينة في العشية. عرفتي واحد الجو زوين البنات، واحد الجو واخا نوصف لكم حتى نعيا من صراحة الله عجبني الجو داك النهار بزاف. شوفوا القهوة كيفاش كتعمل. وهنايا وجدنا ميريندا او كسكروط كما قلت لكم، واحد البنت دات الحرشه، واحد البنت دات سميتو هذيك الحلوة الماكينة صافي. وهنايا تجمعنا مع روسنا وضحكنا شوية وقطعنا الكيكه وجدنا الزريعه والبنات كيلعبوا. بصراحة داكشي زوين، بناتي يلعبوا هنا مزيان. هنا بنتي دارت شده الجبلية او اللبسه الجبلية، وهنايا بنتي الصغيرة نعسات مسكينه عيات شوية. صافي. واللي كيعجبني هنا في هاد الغابة هي حاشاكم فيها حتى الطواليت كما كتبان لكم، راهي فينا هي حتى هي كاينه تمايا. وهنا بنتي كتلعب ودوزتو من البحر مع هاد الغابة هادي بزوينه قريبه حتى للبحر، وكاينين اللعاب بزاف هنايا، غير ما درتش، ما كانش عندي الوقت باش نصور كلشي، وكانت شي حاجة صورتها ومشات ليا. كاينين اللعاب في الغابة، كاينين في كتلعبي الرياضة، دوك اللعاب ديال الرياضة كاينين كلشي. وهادو هما الالات ديال الرياضة البنات اللي قلت لكم، حتى انا ما نسيتش راسي، حتى انا فرحت راسي شوية ولعبت شوية وضحكنا شوية مع بعضياتنا. المهم كيف كتشوفوا الغابة راه عامرة فيها غير العائلات، وبناتي هنايا عاوتاني كيلعبوا كما كتشوفوا هما اللي كما كتشوفوا. المهم هنايا كتفرحوا بزاف وكتنشطوا مع روسكم. ماشي غير هاد الغابة هادي هي اللي بغيت نقول لكم ونوصف لكم، هي ما نسوش اي حاجة، ماشي نقابلوا غير الخدمة بوحديتها صافي. هنايا بنتي كتلعب حدا البحر كما قلت لكم، راه البحر قريب لهاد الغابة هادي، وكاينين بزاف ديال البلايص هنايا في طنجه اللي زوينين وتقدروا تخرجوا ليهم، تقدروا يعني اي مدينة فيها البلاصة اللي تخرجوا ليها وتنشطوا فيها شوية مع بعضياتكم. هنايا نخليكم مع الفيديو حتى الفيديو الماجي ان شاء الله، ونتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم، يكون خفيفة ظريفة عليكم، وكاين غير الجديد ان شاء الله يا ربي ديال الصناعة التقليدية والالباس التقليدية ان شاء الله يا ربي، قفيطنات وجليلبات وهذا. نقول لكم bye bye، مع السلامه، ونخليكم مع الفيديو، ونتمنى يعجبكم، وما تنسونيش من اللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينه.